أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم
يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر إنه لقول فصل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين